أعزائي المشاهدين، الراقدين فيكم والنايضين، رايحين ولا جايين، أهلا بكم في واش داروا في الانفجار. انفجار صرا في les Beaux-Arts، ما تخافوش. انفجار هذه حركة داروها طلبة les Beaux-Arts باش يطالبوا بحقوقهم. اللي ما يعرفش هذه الحركة يزورنا في الفيسبوك. خاوتنا الطلبة اللي راكم في الدار، راكم تراطوا هدا صوالح يصراو في les Beaux-Arts، les workshops اللي صراو في هذه السمانة في 10 سنين ما شفناهمش، وما عندي ما نحكي لك. يتلو الاخرى لازم تسمعوا القنية اللي دارها حقيقو القروز. هو جا الانفجار. Alors رانا ملاح، نتقداو، نتعشاو، نقصرو، نقنو، كلش راه bien. خاص تكونوا معانا باش بالخدمة صح نولو puissants. سناونا في الحلقة الجاية تاع انفجار. انفجار.